بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أخوكم عبد المطلب الشكوري. مثل عبد المطلب العشق بعض قبيلتي، والشعر يسكن مقلتي، والشمس تشرق من ضلوعي وتغترب ومثل عبد المطلب. بداية أنا ما زلت أحكم على درجات الشعر الأولى، وما جئت إلى هنا إلا لأتعلم منكم كيف يقرأ الشعر، ولأتعلم من أساتذتي وإخوتي الشعراء السابقين وذوي الأقدام الراسخة في عالم الشعر، وخاصة أنني أعرف أن الذين حضروا في هذا المكان لهم قامة ولهم قيمة عظيمة. حري بمن كان مثلي أن يتعلم منهم وأن يتتلمذ على أيديهم، وأرجو أن تغفروا لي مسبقا بعض ما قد ترونه في هذا العمل المتواضع من همات أو أخطاء يتسع صدركم لها، فما جئت إلا لأتعلم كما قلت. صحر. ما زلت أبحث عن حسناء تذللني، وفوق الصبر تحملني، وفي طيات جنبها تثبتني وتدفئني، وفوق بساط عينيها كما الأزهار تغرسني، ومن وهج بشفتيها تشعلني وتحرقني. ما زلت أبحث عن حسناء تقتلني، لأنها لحظة القتل تهنيني وتبعثني. ما زلت تبحث عن سحر خلف الغيوم وفي الضباب وفي المطر. ما زلت تسأل عن سحر كل الوجوه والعيون والبشر، كل الكواكب والنجوم والقمر. ما زال يقتلك الحنين إلى سحر. ما زلت تمضي ثم تمضي في مجاهل حبها كي تنتحر. ما زلت تعشق ذكرها عند المساء وفي الصباح، وحبذا وقت السحر فيه حروف اسمها، فيه ابتهالات القمر، فيه حروف اسمها، فيه ابتهالات القمر، فيه صلوات العبيد وارتحالات الملائكة بالقضاء وبالقدر. فيه توضأ وجهها في نهر حبك وارتحل، يا ويح ساعات الصلاة. ما زال يقتلك الحنين إلى سحر. ما زلت تذكر يومها، يومات راسك في المدينة كلها، كل المدينة وجهها. ما زلت تذكر يومها، يومات راسك في المدينة كلها، كل المدينة وجهها. كل الشوارع والحوانيت التي مرت بها، كل المعابد، كل الأماكن والمعابد والحدائق والدنى، حتى محطات السفر، صور صور من طيف وجهك يا صحابي.